السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد وحلقة جديدة من مواضيع إيميغراسيون كندا. معكم نوال من كيبيك، واليوم بغيت نشرح لكم إحدى الطرق باش نجيو لكندا اللي هي أترافير اون اوفر دومبلوا. كيف سبق لي وشرحت في دوطخ فيديو، كنقدروا نجيو اون فوا كنلقاو اون اوفر دومبلوا في لان دي سيت دو ريكروتمون اللي كاينين، كنجيو حنا ولا فامي ديالنا à travers le statut travailleur temporaire. Donc اليوم قررت ندير لكم هاد لا فيديو باش نوريكم دي زيكزامبل على دي سيت اللي كنلقاو فيهم لي زوفر دومبلوا، ونوريكم حتى لا ديمارش كيفاش كنديروا لا ريشيرش. نخليكم مع لا فيديو باش تشوفوا الطريقه. اول سيت غادي نوريكم كيفاش نخدموا به هو لو سيت جوبيليكو. دونك غنحط لكم في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو لو سيت وغادي نوريكم لا ديمارش. دونك كنت سولتكم سور لا باج فيسبوك شنو هو لي بوست اللي كتقلبوا عليهم، كوم سا نديرو ان اكزامبل كونكري. parmi les réponses كانوا les proposés aux bénéficiaires. donc une fois كنكتب هنايا préposé باش نديرو لا ريشيرش. باغ اكزومبل غندير préposé غيخرج لي اون ليست دو شوا. انا غادي نختار service de repli à domicile. ما غاديش نفيكسي ni la provision ni la ville. وغنكليكي على rechercher. كيف كتشوفوا معايا خرج لي واحد لو نومبر ديال لي زوفر دومبلوا كي تري انتريسون، à peu près 2238 offres qui correspond ل 1106 employeurs. donc بالنسبه لكم حاولوا تبوستوليو الماكسيموم ديال لي زوفر. c'est pas important واش كاينه référencier comme quoi c'est une LMIA, ça veut dire انه غيدير لك le permis de travail ou لا. donc vous postulez à partir vous payez, vous postulez aux offres que vous voyez راهم مناسبين البروفيل ديالكم. je vais choisir bon je vais choisir au hasard une offre. كيف كتشوفوا معايا هنايا كاينه 187 باج فيهم دي زوفر ديال que les préposés. donc غنختار وحده au hasard par exemple préposé à domicile soin. ونشوفوا شنو طالبين لنا في هاد لاباج هادي. كيبان لينا لادريس ديال الريكروتور، كيبان لينا لو نومبر ديال لي زار اللي غادي يخدمهم 32 heures par semaine. البوست واش بيرمانون ولا ماشي بيرمانون، لو سالير اكسيتيرا. كاع هاد لي زانفورماسيون كنعرفوهم على لو بوست كيجيو كيعطيونا ابري لو ديسكريبتيف ديال لو بوست. دونك في لا بارتي ديسكريبسيون عندنا لي تاش اللي سون دوموندي بار هاد لو ريكروتور. وهاد لي تاش هادو داكشي اش كنقول لكم ضروري تشوفوا لا ديسكريبسيون ديال لو بوست باش تحاولوا هاد لي تاش ديروهم في لو سيفي ديالكم، تسينياليوهم، حقاش 100% نتوما كديروهم غير ما افيشينهمش عندكم في اولا كان فريمون كنقولوا راه باين انني كندير هاد لاطاش هادي. لا سيدي راه ما باينش، خاصك تسينيالي وتبريسيزي كاع لي طاش اللي كدير. دونك اي بيرسون خصها تبوستولي لهاد لوفر هادي، خصها امون افي خصها تحط هاد لي طاش هادو، انها كدير لي سوان ديجيان، انها ايد على لو شي ايد او ديبلاسمون. دونك هاد لي طاش هادو كيبان لينا حنا هما راهم ساهلين راهم ايفيدون، ولكن خصنا نقولوهم في السيفي ديالنا. دونك اون با شنو هما لي زيكزيجونس ديال لو بوست بور لي نيفو دي زيتود بروفيسيونيل. صافي درنا اون فورماسيون بحال حنا ليكيفالون ديال انفيرميير وديال. دونك عندك اون فورماسيون لو ديبلوم او موان خص تكون عندك لو باك ولا نيفو باك. عندك 2 ans ديال الاكسبيريونس. لا لانغ انترميديير et avancé à parler, intermédiaire pour l'écrit. donc هنايا DEP assistance à la personne c'est un atout ولا l'équivalent ديالو في les compétences recherchées، ويكون عندك un diplôme ديال le métier. donc خص هما غيديروك après une mise à jour des compétences directement en entreprise وتصيفط لهم le CV. donc هنا اون با كيعطيو les avantages, les activités
sociale organisée, conciliation de travail et de vie, le congé maladie, formation continue, l'horaire flexible, reconnaissance des années de service et une fois en fourni. Donc كيف شفتوا معايا لا بيرسون اللي انتريسي بهذا البوست هذا امون افي دير هاد لي طاش اللي طالبين همايا وتكليكي على في السيفي ديالها وتصيفط لو سيفي ديالها افيك لو بوطون بوستولي. حنا نشوفو انصامبل شنو هي لا ديمارش. ملي كنقول لكم ديما اهم حاجه هو لو سيفي هو الايماج ديالنا. دونك خصنا نديرو ان سيفي كي كوريسبون او بوزوان. مي الا كانوا دي كريتير في لا سيليكسيون اولا دي تروك ما فهمناهمش سوا نديرو ريشيرش جوجل اولا نصيفطو البوست اون فا ريان بيردر. دونك حتى لو كانت شي كونطرانت طالبين هما باغيين هما لقاوهاش فينا شي دي بلون شي اكزيجونس دو فورماسيون جو سي با كوا دونك postuler. Alors cliquez على le bouton postuler pour voir ensemble شنو هي l'étape suivante. Donc هنايا كان بس كود بوستال نديرو دي كود بوستال اللي كان ماشي مشكل لان ماشي حنا في البي اللي حنا فيها نديرو باركورير ولكن خصو يكون بهذا الفورما هذا هما كيكون عندهم لاتر شيفر لاتر شيفر لاتر شيفر. ممكن تستعملوا هاد الكود بوستال نيت ماشي مشكل. ومن بعد نديرو باركورير السيفي ديالنا ونكتبو ان مو. دونك حاطين هما دي كيسيون كي لي طون نيفو سيكوندير نديرو بروفيسيونيل شنو لي زاني ديكسبيريونس entre 6 ans et 9 ans par exemple soit infirmière مثلا 3 ans 5 ans شنو هما les années d'expérience soins d'infirmière d'infirmier les services soins personnels oui درناهم par exemple 3 5 ans et on clique sur postuler. alors حقاش ما درتش السيفي انايا دونك ما غيعطينيش لا مي فوا دير السيفي كدير بوستولي. دونك هنا غالبا كيطلب لك الكرياسيون دو كونط من بعد et il suffit de joindre le CV ديالك و postuler directement une fois كتكون عندك لو كونط كيوصلوك كوتيديانمون دي زوفر وتبقى تكليكي جوست على postuler لانك كتكون داير الانسكريبسيون ديالك و السي في ديالك كيكون ديجا عندهم في لا باز دوني. تنصح الناس انهم يديروا هاد لا ميثود هادي يسجلوا السي في ديالهم في لا بلاتفورم ويديروا باش يبقاو يوصلوا ليهم لي ميساج ويوصلوا ليهم لي زوفر دومبلوا كل نهار. هنايا هي عندك امبورتي طون سي في دونك يسوفي تكليكي كدير باركورير لو نون لادريس لو كود بوستال. خلي هاد الكود بوستال لو ميم كاع الا ما بغيتيش ماشي مشكل و ديري جيري لي ماتش او كريي لي ماتش هو كيجيب لك ابارتير سي في ديالك كيجيب لك لي زوفر. الوغ ثاني موقع غادي نشوفو اونصامبل هو randstad.ca. غادي نخلي لكم الرابط ديال هذا لو سيت هذا في صندوق الوصف في الديسكريبسيون ديال لا فيديو اون با د لا فيديو. دونك هذا لو سيت il est très riche بلي زوفر دومبلوا حتى هويا وكنصحكم تسجلوا فيه. دونك parmi les postes اللي كان جاني comme critère de recherche c'est analyste. غادي نديرو analyste هنايا ونكليكيو. je vais pas préciser ni la province ni la ville ni rien. دونك خرجتينا في هاد لي سيت 57 امبلوا. كيف شفتوا معايا هاد لا ريشيرش اللي درت في هاد لي سيت هذا فرانستاد نقدر نديرها بجوبيريكو. دونك غيكون عندي فريمون تقريبا غادي نباركوري كاع لي زوفر وكاع لي سوسيتي اللي كاينين في كندا وغادي يكون عندي بلوس دو شونس بانني نكون كونتاكتي من لي سوسيتي. دونك غنخرجوا ليا لي زوفر اناليست بروغرامور بيتون دوت نت جافا. دونك جو سبوز اني كنقلب على اناليست بروغرامور دوت نت
suffit de cliquer وغادي يبان لكم لا ديسكريبسيون ديال البوست. كذلك هاد لا ديسكريبسيون اللي عندنا هنا ولا طاش اللي مطلوبين ولا لي زاكتيفيتي اللي غيدير لا بيرسون اللي غيبوستولي، هاد لي طاش اللي كنشوفو هنايا خصهم يبانوا في السيفي ديالو. باغ اكزومبل انه يفي دي سيناريو ديساي، يفيكتو لا دوكيومونطاسيون. دونك نحاولوا هاد لي ريسبونسابيلتي اللي مطلوبين في لو بوست سيبل يبانوا عندنا في السيفي ديالنا. دونك كيف كتشوفوا تيب دومبلوا سي ان امبلوا تومبورير في لو ليو مونريال. دونك هما لي كومبيتونس اللي مطلوبين. هاد لي كومبيتونس كذلك كيبانوا في السيفي. وهنايا postuler maintenant le nom, ندخلو le nom, prénom, le courriel وغادي نجوانيو السيفي ديالنا avec choisir un fichier. j'accepte envoyer la candidature. وكيف قلت لكم كنصحكم انكم تسجلوا في هذا لو سيت كذلك، تسجلوا فيه باش يبقاو يجيوكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي زوفر سولون لو مو و لو كريتير اللي نتوما درتو في لا ريشيرش، كيبقاو يوصلوا لكم لي زوفر. الوغ تالت سيت غادي نشوف معكم هو مونستر. هاد السيت هذا كنت كنخدمو انا بزاف، فيه لي زوفر فريمون، فيه لي سوسيتي ميم كاين دي سوسيتي كيكونتاكتيك واخا ما كتصيفط ليهمش اون فوا ما كيدخلوا وكيشوفوا لي سي في اللي كاينين في لا باز دوني. دونك كتقدر يكونتاكتيوك لي سوسيتي. لذلك من الافضل اننا نديرو لانسكريبسيون. عندنا هنايا مون كونط نديرو سانسكرير ونتبعو لي زيتاب. سي تري فاسيل، سي تري اكسيسيبل. ومن بعد ممكن نبداو نبوستوليو. باغ اكزومبل غادي نقلب على لي زوفر ديال الميكانيسيان. جو في با بريسيزيني لا فيل لي كود بوستال باش يكون عندي لو شوا اكثر. دونك كيف كتشوفوا معايا عندنا 93 اوفر دومبلوا pour le profil mécanicien. دونك هنايا عندنا لا ليست ديال لي زوفر وهنايا كيبان لينا لا ديسكريبسيون. باغ اكزومبل نشوفوا نيت الاولانيه ميكانيسيان اندستريال. الوغ كيعطيك لا فيل فين كاينه، لو سالير، انترفال سالير سولون ليكسبيريونس. هاد لو سالير سي لو سالير بروت انويل. دونك راه كاينين دي سيت اللي كيعطيوك لو نت ليكيفالون ديالو، وعاد من بعد نقسموه على 12 باش نعرفوا المونسيوال شحال يجينا تقريبا. دونك هاد لي طاش كيف قلت لكم هما اللي مطلوبين. دونك خصنا نديرهم في السيفي ديالنا باش تبان ان عندنا ليكسبيريونس. هادوك لي طاش اللي مطلوبين. دونك لي زيكزيجونس خص تكون لا بيرسون ديناميك، يكون عندها ان ديبلوم في لا ميكانيك، يكون عندها 2 à 5 ans d'expérience. دونك با غران شوز. بالنسبه لكاع لي جون كاع لي ميكانيسيان يصيفطوا لهاد لوفر هادي ويصيفطوا لهاد لي زوفر كاملين اللي كاينين هنايا. une fois ما كيكونش لو بوزوان اون انتر، ما كيكونش ان بروفيل ولا ان سي في اون انترن في كندا، راه لي سوسيتي كيكونتاكتيوك في بلادك وكيصايد يتكلفوك بالوريقات ولي بابي وكلشي واخا ما مسينيالينش هادشي هذا في لوفر. دونك هادشي كنبغي نسينيالي ونأكد عليه. ما تجوش تقولوا لي ابري واش ماشي يمكنش اليميا ولا ماشي اليميا. اي اوفر شفتوها ديسپونيبل في لي سيت بوستوليو ليها. كيف كنقول لي ما سي غراتوي، دونك ما محتاجينش، ما غنخسروا والو الا حتى كان ما جاوبوناش، وان شاء الله يجاوبوا. دونك كنكليكيو على بوستولي. هنايا الا ما كانش عندك الكونت دونك غتدخل لو نون، لو برينون، نيفو ديتود. دي فوا كيكونوا دي كيسيون شي ان بيرمي دو طرافاي او لا غنديرو نو وغادي نجوانيو لو سي في ديالنا. فاش كيكون عندك لو كونط ديريكتومون كتبقى تبان لك غير البوطون بوستول. دونك هنايا صيفط ليا سيدي دي كوريل فاش بحال هاد لوفر هادي وكنكليكيو على اوفر. الوغ لو ديرني سيت اللي غادي نشوف معاكم هو انديد. دونك غادي نقلبوا على كوم اوفر دومبلوا نشوفوا نديرو ouvrier de maintenance, ouvrier agricole, ouvrier d'entretien. On va pas préciser ni la ville ni la province, on va faire rechercher. Donc كيف كتشوفوا خرجنا un ensemble ديال les offres, même avec mécanicien, technicien de maintenance,
électricien, préposé à l'entretien ménager. Donc n'importe quelle offre غادي نختاروها. نختارو ouvrier de maintenance à Montréal. Donc كيف كتشوفوا معايا كيعطي لو salaire par heure, c'est le salaire brut par heure. شنو هما لي responsabilités ديال هاد لو بوست هذا. كنسينيالي كذلك ان هاد لي بوست اللي كنصيفطوا لهم نشوفوا لا ديسكريبسيون ديال لو بوست وناخذوا هادوك لي فراز نحاولوا نحطوهم في لو سي في ديالنا كوم كوا راه عندنا ديجا ليكسبيريونس في لي تاش دوموندي. الوغ parmi les exigences يكون savoir lire et écrire et compter, sens de l'organisation, bonne capacité physique, habileté manuelle, connaissances techniques, plombier, électricien, nanana, connaissances informatiques, Excel, Outlook, un atout, l'anglais fonctionnel, un atout, mais c'est obligatoire. Nous vous offrons qu'avec les avantages sociaux, le nombre de jours, le nombre des jours de congé, le salaire, etc. دونك هنا كيف شفتوا ما طالبينش دبلوم، ما عاطينش دي انفورماسيون على لو دبلوم او لا نيفو سكولير، طالبين لونجلي انا تو. دونك نبوستوليو نصيبو سي في ديالنا يكون مزيان ونبوستوليو بوغ هاد البوست هذا. دونك في هاد لو كا ديال هاد لوفر هادي بوستولي صيفطلك ان دوزيام ليان. دونك هذا غيكون لو سيت ديال لا سوسيتي، نكليكيو على بوستولي بور سيت امبلوا. تقريبا معاودين لينا غير لي زانفورماسيون اللي كانوا في لو سيت انديت معاودينهم هنايا في لو سيت اوفيسيال ديال لا سوسيتي اللي طالبه هاد لوفريي. نديرو بوستولي سور سيت امبلوا، طالب لينا لو كونط والمود باس. دونك غادي نديرو ان نوفيل يوتيليزاتور ونديرو لانسكريبسيون في لو سيت ونبوستوليو هاد لوفر. دونك كيف شفتوا معايا كاينين بليزيور سيت اللي وريتكم انايا، هما لي سيت انديد، جوبيليكو، رانستاد و بلوتو مونستر اي رانستاد. هذا مونستر اي رانستاد. هاد لي 4 سيت جو فو كونساي فيفمون باش ديروا فيهم لانسكريبسيون باش تامبورطيو لي سي في ديالكم. كوم سا السي في ديالكم غيولي في لا باز دوني ديال هاد لي سيت هادو. يمكن لي ريكروتور يكونتاكتيوكم ديريكتومون، مي ليديال هو اننا شاك جور نشوفوا شنو هما لي زوفر اللي كاينين في لي سيت كاملين ونبوستوليو ليهم وما نيزيتيوش. الا كان البوست ناقصو شي كريتير ما كاينش فينا اولا شي حاجه طالبينها شي اكزيجونس ما كايناش فينا، سي با غراف غادي نبوستوليو اون سي جامي. دونك لو سكري هو ان يكون سي في مزيان. لا ديسكريبسيون اللي كاينه في البوست تحاول تكون واحد 80 à 90% منها كاينه في لو سي في ديالنا ونبوستوليو شاك جور. سا دوموند دو طون د لا باسيونس، مي ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تلقاو لوفر. وكيف سبق لي شرحت اترافير لوفر كنقدروا نجيو لهاد لو بيي هذا. لا سوسيتي كتكلف لينا بالبيرمي دو طرافاي لينا وكتجيب حتى لا فامي اللي معنا. الا كان عندنا ان كونجوانيون ولا كونجوانيونت كيديروا لهم لو بيرمي دو طرافاي. لي زونفون كيجيبوهم كيصيبوا لهم لي بابيي وكيجيو معنا كنجيو كاملين اون ميم طون. دونك كتكون عندنا لو ستاتيو طرافايور طومبورير وكنقدروا نبداو لا في ديالنا. حطيت لكم بليزيور فيديو من قبل كنشرح فيهم كيفاش نصايبوا السي في، كيفاش ندوزو لونتروتيان. هادشي كلهم غنحطهم لكم كوم رابيل في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو اون با د لا فيديو. وكيف كنقول لكم ديما نيزيتي با مو كونتاكتي الا احتاجيتو شي حاجه. لي سي في ديالكم الا بغيتو نشوفوهم معاكم. وما تنساوش تشوفوا لا باج فيسبوك ديالي باش تشوفوا لي زوفر اللي كنحط كوتيديانمون حتى لي نوفوتي اللي كاينين. سي جامي كانت عندي شي كونتاكت مع شي سوسيتي ولا حاجه كنحطها في لا باج. Et comme je vous dis toujours, il faut de la patience, pour atteindre les objectifs. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالكم. كنتمنى لكم حظ موفق والله يسهل الجميع ان شاء الله يا ربي. ابيانتو.